السلام عليكم حبيبي. كل نفر ما في كل نفر في شوية نفر كلام هذا موبي هذا ما في شغل. هذا ليش هذا ما في شغل موبي شنو سوي رو هذا إليا رو هذا setting سوي setting بعدين مني في يكتب ده متى انت خلاص expire date. اوكي رو هنا setting player هذا player سوي اوكي player بعدين هلو نيجي ممكن هذا انت لايف channel هذا ما في شغل جسو يقدر player change هذا expo player سوي اوكي شوف واحد اثنين ثلاثة يجي ركب هذا فوق سوي اوكي بعدين هو الشغل ممكن هذا انت موبي ما في شغل بعد هلون سوي كده هكذا سوي تشينج عشان ليش هذا ما في شغل معلوم هذا في هذا موبي في 4K في 3D في HD هلون في عشان هو ما في شغل بعدين انت سوي يقدر هذا بلاير سوي تشينج بعدين هو شغل. شكرا حبيبي.